هلو هلو حبايبي، صباح الخير والعافية. ولو ساعة 1:30 راح تصير تقريبا الظهر. اليوم أنا جيت بيت أمي وراح أسوي لكم فلوقات من هنا، إن شاء الله هاي فلوقاتي راح تعجبكم. أهم شي تخلون اللايك والتعليق حلو من ايديكم الحلوة والاشتراك، أهم شي هذني حتى تكبر قناتي بوجودكم. هلا ومية هلا هلا حبايبي، شلونكم؟ نبدي الفيديو بالصلاة على محمد وآل محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا اليوم أنا جيت بيت أمي، البارحة بالليل جيت، فحبيت أسوي فلوقات منا وياهم. همين طبعا عندهم خطار، بيت عائلة ميمة النعيمي، بيت خالي يصيرون. فهاي الفيديوهات اللي راح تشوفوها القادمة إن شاء الله تعجبكم، لأن أنا حكون وياهم، ويا رواء قيس وميمة النعيمي. إن شاء الله الفيديو راح يعجبكم. هسه قعدت الساعة 1:30 طبعا الظهر، فحسوي ريوق، حسوي طماطة واشوف شو اسويها. طماطة قلاقة لو عجبتني شوف شو اسوي وياها. وهذا الباشا المعزب بيخلي شكر. يا حبيبي. وهنا حبايبي مثل ما تشوفون عزلت المطبخ كله وغسلت المواعين، وبقى بس امسح الكاونترات، اللهم صل على محمد وآل محمد، واشلف الطباخ. هذا الباشا صار له ساعة اقول له قول هلا وما يقبل يقول هلا. مامي مامي هاكاك سوي يسمعني. مامي باشا يطنقر يطنقر بعد. ها هي باشا نودي هاكاك نودي، وين باشيتو؟ وين باشيتو؟ قول هلاو باشا، يا قول هلاو. لا عافية، يلا هلا، بوسات بوسات بوسات. يلا عيني اروح اكمل الطباخ وارجع لكم. هنا حبايبي راح انظف طباخ وياكم مالت امي لان صاير فد مرة، فقلت اريد المع شوية وهم هنا اشيل من عند هاي الاوساخ كلها وارجع. وهم هنا طبعا قلت لهم دايما من اجي انا انظف لك خوش تنظيف مثل ما كان قبل، فحبيت اشوفكم هذا مزيل الدهون مال الطباخات مثل ما تشوفون، يجنن. هسه راح تشوفوه قدامكم، وسعره كلش حلو، كلش رخيص، ب2000 دينار مثل ما تشوفون. هنا من مجمع اليزن. سفت يوم ان شاء الله من يصير لي فراغ او وقت اروح اصوركم مجمع اليزن، اشكال والوان جايب. هذا بس هيك تسووا تخضوه، ترجوه او تخضوه، تخلوه بسم الله. هذا كله راح يطيب تو دقيقة واحدة، وشوفوا ورا الدقيقة شنو يفور. شوف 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 من يفور هاي الأوساخ كلها تنزل. هم رجوه خله من غير شوفوا يفور، الفورة مالته كله يروح وينشال. هاي كذلك اروح اخلص وارجع لكم. وبعد ما فار كله وقع، خليت حجامة همينة مالته، خليته هنا. راح اخلي داستي طبعا جبته وياي من حيدر ماركت، همينة كان ب2.5 مسوين عليه عروض، كلش عجبني هذا لقيته، انصحكم تشترون من عندي. خذوا له صورة داستي. ساحرش وياكم. شوف شو مغمزة، شوف شوف شوف. واو. تشوفون حبايبي هو بلا شي كله ماع، قام يوقع بابا يزل يزل. ايش تسوي مامي؟ بخاف يلزمه. وخر مامي حبيبي. هذا كله ماع، كله قام يوقع بعرف. ها مامي هسه راح اخلي مانكس وياهن. مزيل البقع الشامل راح يوقع كله بدون لا اجلفه ولا تعب نفسي. كله راح يوقع، بس هم يحتاج شوية جلفة بس على الخفيف. بس راح انقع وعوفه شوية بيه، اروح اكمل كم شغلة وارجع. في ما امسح الكاونترات فجأة كله مشيول. حبايبي هذا هو بعد ما كملته قام يلمع لمع. شلون كان شلون صار. شو تريد؟ يلا هذا وانا باشوفه كان يبكي يريد من اسوي له منه واكمل لكم الفيديو. طبعا هواي ناس قالوا لي طلع لنا الباشا وياش بالفيديوهات، وانا قاعدة اطلع وياه. روتيني انا وابني بسيط. وشيتو شبين الطيور؟ هاي شبيهن؟ يما شبيهن؟ هاي هناك وقتين يصيحن يا حفيظ، هذا الباشا خبلهن. خطايا قاعد عاقل هادئ مامته. هاي شبيهن؟ تيتي شبيه تيتي؟ شبيه؟ وهنا حبايبي بعد ما خلصت الباشا خليته ينام، سبحته سويت له ممه، طلعت برا مطل الزرع خطيه مي ونظفت الحوش. هسه قاعدة ارشه على مود اغسله. كمل هذا الفيديو وياكم. وطبعا دزيت الولد على مود يروحون يجيبون مواد مالت البيتزا اللي اريد اسويها البيت خالي. شافوا ذاك يوم طريقة مالتي وعجبتهم، قالوا اسمها سوي لنا، قلت صار من عيوني. فهسه راح اروح من ما اكمل الحوش اكمل غسل مالته اروح ابلش مواد البيتزا. حبايبي حديقة المتواضعة اليوم صورت لكم اياها بالليل، صار الضوء بعد احلى لان فاتحين بيها نشرات، خليت فيها النشرة. اروح اغسل الحوش وارجع لكم. وهنا حبايبي جبت هذا نقانق مال دجاج بالدجاج مال بيتزا، قلت لكم اريد اسوي بيتزا لابو علاء خالي ميم النعيمي، وجبت همينه باللحم، وجبت زيتون. طبعا ما لقيت هذاك فقلت هذا راح اوخر النوم مالته وانا اشرحه. جبت كاتشب، وبعد شنو تغذية، وهاي الروبة، ومحضرة انا الخمرة، وهمينه خليت الطحين حدحت بيه طحين. وهنا انا اريد اسوي لكم تبولة همينه. حبايبي هذا الطحين مثل ما تشوفون انا محضرته ما عندي بشي مكملة، راح اروح اعجن واخلص المواد مالتها واكملها، واخر شي اصوركم النهاية مالت البيتزا. هذا الفيديو ما حبيت انه يصير قصير، اريد هذا الفيديو يكون طويل، اريد اراويكم يومي من قعدت الصبح لحد ما انام ان شاء الله، اني وابني وش نسوي بقية اليوم. حبايبي بعد ما كملتها وسهمكم العافية، وسويت وياها تبولة مثل ما شفتوا، بس الرواية شوية ضمتها. بعد كوتينها بالفرن وحدة كلناها، طلع وحدة ورجع الثانية.